تجديد البريد يوميا. ما شاء الله عندنا هنا بريد جامبو جهاز الماكسس الترا ويا جهاز تنظيف نوزلات. عندنا هنا ايضا بريد جهاز الاوتل ماكس برو، اجهزة تنظيف النوزلات الماكس برو. هذا من بريدنا اليومي اللي يروح المختلف المحافظات. عندنا خدمة توصيل وبريد، يوصل اي جهاز يمك السلمه والسلمه فلوس يمك، حصرية من شركة لمعان وسام الوكيل الحصري لشركة اوتيل في العراق. ما شاء الله بريد اليوم جاهز. بريد عندنا هذا هنا الاخ ماخذ بريد كلش كبير جامبو عندنا. بريدنا ان شاء الله جاهز لمختلف المحافظات في العراق. ان شاء الله البريد كله جاهز، وخدمه التوصيل عندنا يومية لجميع المحافظات في العراق. اجهزة فحص اعطال السيارات من شركة اوتيل الحصريه لدى شركة لمعان وسام العراق اربيل. لطلب اجهزة شركة اوتيل اتصلوا بينا على الرقم 077 056 52865 او رقمنا الثاني كورك 0750 7042 309.